لا حول ولا قوة إلا بالله. إيه والله لا حول ولا قوة إلا بالله. تقبر قلبي هالبنت، مو معقول شلون صار معها هيك. شو قال لك الدكتور؟ إن شاء الله بيرجع لنظرها. عصب العين متضرر والموضوع شبه مستحيل. يا لطيف. يا ربي دخيلك، ليش يصير معها كل هالشي؟ ولا أما المسكينة ما كان حدا متوقع إنه. وطي صوتك، لهلا ما دريت باللي صار. بس أنا بتذكر إنك أنت قلت لي إنه كانت بوعيها لما راحت إسعاف. شو صار معها؟ صار معها نزيف داخلي وما قدروا يعملوا لها شيء. يا معروف، يا معروف، يا معروف رد علي. معروف شبك شبك، شو عم بيصير معك؟ اهدى شوي. لك معقول هذا اللي عم بيصير؟ لك جيبي لي شرع أو دين بالكون كله بيطلب من الأهل تقتل أولادها لأنه قالت لجيرانها مرحبا. معقول لسه في حدا بفكر هيك؟ اللبس حرام، الضحك حرام، لك المرحبا حرام. يا حبيبي أنت أعصابك تعبانة، اهدى كرمال الله. لك لو شفتيها وقت التقيت فيها، لك كانت مترددة وخجلانة. بتعرفي هلا تذكرت، حسيتها للحظة عم تشكي لي، بدها تشكي لي ظلمها وحدتها قهرها. لك اللمعة اللي كانت بعيونها اجى طفى لها اياها. أنا ما عم بقدر أفهم هي المخلوقة كيف بدها تعيش هلا؟ لا أب، لا أم، عميا، كيف بدها تكمل حياتها؟ إلها الله يا أخي، إلها الله. هذا اللي شاطرين فيه نحن، إلها الله. يا معروف. ليش هيك عملت؟ لك والله العظيم ما حكيت معك كلمة غلط. خلصنا يا معروف، خلصنا يا أخي، بدنا نضل نعيد نفس الحكي. ليش كل هاد؟ بس لأني سلمت عليها؟ قدره مكتوب يا ابني، قدره مكتوب. شو بدنا نساوي؟ وهالبنت شو ذنبها؟ تتيتم من أول عمرها وتخسر نظرها، لا وبسببي. حاج جنان لك ابني، شلون بسببك يعني؟ شو دخلك إذا أبوها للمخلوقة ظالم؟ أمي دخلني، دخلني. معروف، معروف. معلش بابا اتركه، بده وقت لحتى يهدى، معروف وبعرفه. جمال، شلونك؟ أهلين. شو أخبار أبو زياد صاحبك؟ ليش هالسؤال؟ ليش مهتم بالموضوع؟ لا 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 ماني مهتم بالموضوع، بس يعني بعرف إنه حبيبك وصاحبك، لا تطمن عليه. إن شاء الله بتحبك الحربة. لا يا أخي لا. شو عم تخرب؟ مجنون أنت؟ ما في إلا الحل. أي حل يخرب بيتك؟ أنت فهمان شو عم تحكي؟ يعني كلنا تأثرنا وتضايقنا، بس نوصل لهون؟ لك أنتو غيري، أنا السبب اللي صار. بالله؟ ودخيلك شو ذنبك أنت؟ ذنبي إني صادفتها لهي البنت بهديك اللحظة. معروف، أنت واحد بتفهم، عقلك كبير، وهذا زواج، تعرف شو يعني؟ معقول تتزوج بس لأنك حاسس بالشفقة؟ ما اسمها شفقة. لكن شو اسمها؟ بدنا نضل نعيده سامر، شبنا؟ أخي أنا لازم أتحمل مسؤولياتي، هي البنت صارت عمية ووحيدة وما لها حدا. أنا ما بقدر أشوفها وما أحس بالذنب، ما بقدر، أصلاً ماني عرفان كيف بدي كفي حياتي. وهند نسيتها. لك الأسبوع الماضي كنت طاير من الفرح، راكد على البيت، ماني مصدق امتى بدي اطلع لهم لاهلي يطلبوا لي اياها. بتعرف؟ لك انا على اساس امرق لعندك قبل ما اطلع لعند اهلي، ليش ما مرقت؟ لك انا لو مرقت لعندك كنت خلصت من كل هي القصة، كانت حياتي كلها غير هلا. انت روق وهدي شوي، وهالفترة لا تاخذ ولا اي قرار، اجل. وين رايح؟ بدي امشي، متضايق مخنوق. استنى شوي بتجي على فراق بنزل معك. استنى، لك استنى.